ها؟ يوه. انا مفيش واحد فيكم هيفتح ازازه الميه دي يعني؟ هو برمودا هيشربنا يا بالكرم يا اسطى. لهوي بقى. ايه ايه يا اسطى؟ ايه يا جدعان؟ هنشرب. الصراحه يا جدعان انا قلقان. ما فيهاش سم يا مش اسطى. على السم يا جدعان. امال ايه يا اسطى؟ افتح بقى خلال باللي رقنا. مش هحاسب لوحدي. مش انت اللي هتفتحها يا اسطى؟ لو فتحتها محدش فيكم هيشرب معايا. افتحها بس يا اسطى. وربنا لو هتموتوا من العطش يا اسطى احنا بني ادمين زيك على فكره. هتحاسبوا عليها معايا. ايه يا عم انت المعامله دي؟ خلاص مش هتشرب. افتحها بس. وربنا ما هشربكوا حاجه، ده انا اشربها واشخها احسن. ايه يا عم انت المعامله دي؟ يا جدعان الدنيا اخده وعطا يا جدعان، مش كده. افتح يا اسطى توكل على الله. يا اسطى بكام ازازه الميه دي؟ 50 جنيه يا اسطى. 50 جنيه يا جدعان. كام؟ لا هو هتدفعوا معايا يا جدعان. انا مش معايا غير حق المشروب بتاعي. انا مش هشيل ال50 لوحدي. ازازه الميه عندنا قد كده هو عشك. يا رب هموت واشرب. ايوه اول ما اصبر. مش بهزر حرام استغفر الله العظيم. واحد يا عم القران ده ابتهال. قول له كده عشان ده كافر، ده ما يعرفش. ماشي يلا يلا بس بقى ابراهيم ما تضحكش بقى ابراهيم. يلا يلا يا اسطى. ما انا بقول يلا عشان هو بيسكت. انا الأذان بقول هو ما بيسكتش يا اسطى. أذان. ما بيسكتش. يا ابني ده قرآن. يا ابني القران ايه يا ابني ده ابتهال. يلا واحد يلا. يا اقول ايه اقول ايه؟ ايه بتفتح. هي اللي انت طلعتها دي. واحد اثنين ثلاثة. يا ابني بقى ما تتكلم. ها بصراحه انا حلو والله العظيم كان جميل. مش على السن يا جدعان. بيطلع معايا ليه ده؟